هاي شنو؟ وهاي شنو؟ اريل. ما شنو اريل؟ هاي انا اطلع يعني نكشت بالصحراء. بالصحراء. فشو اسوي؟ اعلق علم هيك هنا لي فوق. هيك يعني يصير. وهسه انت مو بالصحراء، انت داخل مدينة. اي، بس هو يعني ما مأثر، ثابت برغي وچوب. شنو ثابت؟ هذا اكثر من هوائي ما يصير بالسيارة، ذاك الهوائي مالك. مو؟ زين، هاي شنو هاي الالوان؟ السنوية موجود؟ لا. كم مخالفة عندك هسه؟ مخالفتين. حاله تم ضبطها هذا اليوم، احدى المركبات المخالفة لبيان مديرية المرور، هذا البيان اللي منعنا باي تحريف او تغيير في بدن المركبة، وبالتالي راح نشاهد هذا اليوم مثل ما تلاحظ انه هذه تغيير بالوان ومعالم المركبة، اضافه الى اضافه الهوائيات اضافية الى المركبة، وهذه مخالفة واضحة وصريحة لبيان مديرية المرور، وبالتالي يحاسب عليها سائق المركبات في حال وجود مثل هذه المخالفات. نهيب بالاخوة المواطنين الى الالتزام بقوانين المرور والتعليمات النافذة والبيانات الصادرة بشان هذه المواضيع. هذه معالم مركبة ما ممكن تغييرها الا في حال الحصول على موافقات خاصة من مديرية المرور.